عبر صوت بيروت انترناشونال اس بي اي والال بي سي اي، مساء الخير. عندما تصبح المآسي في ذروة تتوالد وتأخذ أشكالا متعددة، فمأساة الارتماء في البحر لا تبدو إلى أفول، والهاربون أعدموا بين غرقين: غرق اليأس من اليابسة وغرق سكينة بحر الخريف الخادعة. أما مأساة الناجين فليست أقل وطأة، والسؤال هنا: ماذا يفعل هؤلاء بعدما باعوا كل شيء ثم وجدوا أنفسهم مرة أخرى حيث كانوا بلا شيء؟ ماذا عن مأساة الهاربين الذين رمى بهم قدرهم إلى نصف موت، يقبعون في تركيا ينتظرون ثمن بطاقة العودة؟ أما المأساة الكبرى في هذا السياق فهي تخلي المنظمات الدولية عن مسؤوليتها تجاه المجتمعات المعدمة وتجاه بلد أنهكه النزوح واللجوء وعورة سلطاته. وفي الحديث عن عورة السلطة، ألا يعد مأساة ذلك القرار أو البيان الذي اتخذه وزير المال بتعديل سعر الصرف الرسمي ليصبح 15,000 بدل 1,500 ليرة؟ فاحتاج الأمر توضيحا وتعديلا وتصحيحا يستهدف صالح المقتدرين ومصالحهم من دون أن يزيل الضياع الذي خلفه عند من لا معين له سوى رحمة الله. أليس مأساة هذا التخبط واللا قرار المقصود منذ بدء الأزمة؟ أين هو عنصر الثقة عندما تسرب خطط تسمى إنقاذية ليتبين أن الإنقاذ فيها هو لمن نهب الدولة والشعب والمودع؟ أين هي الثقة الائتمانية في البلد؟ ولماذا تذبح وكرم لمن؟ أي مودع سيجرؤ على وضع فلس في المصارف حتى بعد الهيكلة عندما يرى مأساة ما حل بمودعين قبله؟ ألم يقل صندوق النقد بالمستفيدين من الفساد الذي انتفخ على حساب تعدد سعر الصرف؟ ألم يقل بصريح العبارة عن ضرورة المحاسبة واستعادة الأموال المختلسة؟ لقد بتنا في حاجة قصوى لتطبيق النموذج الأيسلندي، يعني فتح السجون، لكن ذلك يحتاج قضاة أشداء. والمأساة الكبرى أيضا أن بعضا منهم خائف أو تابع أو متورط للأسف، بينما القسم الأكبر ما زال يحصل على راتبه على سعر 1500 ليرة، وكأن القصد إبقاء الاعتكاف حتى يبقى القضاء مشلولا فيبقى البلد معلقا على حبل الجرائم المتمادية. في القسم الأول من حلقة الليلة نستقبل رئيس لجنة المال والموازنة النائب إبراهيم كنعان. رح نرحب بنائب إبراهيم كنعان، بس البداية مثل العادة مع تقرير للزميلة بيترا أبو حيدر. مها مكة امجانا معروفة. المأساة انه ما في مأوى لإلي ولا بنتي، ما في مأوى، وقاعدة بمكتب صار لي 9 أشهر، وصاحب المكتب بده يطلعني بالقوة مع ان بعده العقد قائم. مأساة كتير كبيرة انه عندي بنت صغيرة وما بعرف وين بدي اروح فيها، ما في عندي بيت، ما في عندي حدا، يعني ما بعرف إذا رح ننام بالشارع. معاني أنا وبنتي، حتى بنتي يعني تعبت نفسيتها، حكيمها اكتئاب، عمرها 11 سنة، حكيمها اكتئاب مع تلاسيميا الميجر الكبرى. ايه من أول ما خلقت، والحمد لله صارت صبية. بس أنا الأزمة الكبيرة عندي أدويتي، مش حدن شحادة، بدي شي 1,000,000 ليرة بالشهر أدوية، ضغط وأعصاب وكذا شغلة، يعني أدوية. عندي نوبات هلع وعندي اكتئاب حاد، وهيدي اكتئاب حاد مش كلمة بالتم. يعني المشكلة إنه أنا ما عندي حدا وما عندي شي، بقلي حبة بطاطا، بخترع أي شي، بس يعني بيكون برادي فاضي. هلأ شو ناطرني نهار الجمعة؟ بده يجيب اتنين ياخد العفش يحط لي إياه برا ويزعبني. بطلب من كل إنسان عم يسمعني، عم بيشوف بنتي الوحدانية اللي بيها متوفي،
إنه يهون علينا ويساعدونا بكل شيء. إذا صرخة الوجع هيدي من صوت الناس وبصوت الناس وبرسم المعنيين، لأنه هيدي عينة واحدة من آلاف يعني الحالات اللي عم نعيشها بالبلد. أستاذ إبراهيم، مساء الخير. مساء النور. كلمتين بس، ما فينا ما نقطع على هيك حالة وما نعلق بكلمة، لأنه هذا بدخلنا دغري على موضوعنا اللي هو إنه كيف ممكن ترفع كلف أو حتى شو ما كان أسعار صرف بدك إيه عم بحكي عامة الناس، بدون ما تاخذ بعين الاعتبار شبكة وضعك حماية، أنت، وضع البلد، وضع الناس، وضع المجتمع، المآسي اللي عم بعيشها. يعني مش ممكن واحد يتعاطى مع الوضع المالي الاقتصادي الاجتماعي اليوم من منطلق تقني ومن منطلق تفاوضي مع صندوق النقد بس، من دون ما يتاخد بعين الاعتبار شو انعكاساته الاجتماعية الاقتصادية الإنسانية اللي شفناه هلأ. مش عم بقول أنا ماني عم بحاول هذا موضوع بيألمني، بس إنه بدنا ننتبه إنه في شيء بده ينعمل، وهذا بده ينحكى مع الكل، بده ينعمل تدريجيا بلبنان. بدها تنحفظ كرامة الناس وحقوق الناس بهذا المجال. عم بتقلي اللي عم بيفاوض صندوق النقد وكأنه غير كفؤ أو مستسلم لإرادته. لا، مش هذا اللي قصدته بالمطلق. أنا اللي قصدته إنه بده يتاخد بعين الاعتبار. أنا هلأ بموقعي مؤخرا طلب مني إني اجتمع بصندوق النقد، وهذا منه سر، وحصل في أكثر من اجتماع، وآخرها كان اجتماع على الزوم مع راميريز، مع واشنطن، لا مع الفريق القانوني اللي هو بعتقد الزبدة عنده. يعني نعم. بالآخر إذا عم نحكي بقوانين بالبلد مالية بدها تقطع بالفريق القانوني، فالتفاوض له أهمية كبيرة. كان التركيز بس بكلمتين بكل هيدي الثلاث ساعات يلي صارت معي ومع بيني وبينهم، كان التركيز على خصوصية الوضع اللبناني كمان من جهتي أنا عم بحكي، لحتى يكون في وضوح. هيدا بنك بيفهم بالخصوصية ولا بدي أعمل مصريته؟ لأنه الصندوق النقد بالنهاية بيتعاطى مع دول، يعني متعثرة. هلأ مثلا اليوم أنا جايب لك معي بالفاينانشال تايمز في ارتيكل طالع اليوم مقال على موضوع الإنجليزي يعني على موضوع البريطاني. انتقدوا التخفيض الضرائب اللي صار ببريطانيا من قبل رئيسة الحكومة الجديدة والحكومة الجديدة، وانتقدوا عملية الاستدانة. وبالتالي هيدي دولة كبيرة ودولة يعني من الجي 7 اللي هن مؤثرين جدا، وحصل في كلاش بينهم وبين صندوق النقد. هذا الموضوع ما له علاقة إذا بدك يعني اعتبار إنه والله في حدا فوق كل الاعتبارات. يعني التعاطي مع صندوق النقد بده يكون كمان تعاطي صحيح. بده واحد يعرف يتعاطى، بده واحد يعرف يفاوض. بمعنى أنا ما عم بقول إنه اللي عم بيفاوضوا مش عم بيفاوضوا بكل هذه المواصفات، وتحديدا يعني من الحكومة في عنا الدكتور سعد الشامي اللي عم بيفاوض. على المستوى الشخصي أنا بعرفه مؤخرا وإنسان خلوق وعلى مستوى التفاوض، ولكن أنا اللي عم لاحظه إنه في نقص بالمعلومات كتير كبير على المستوى القانوني عم بحكي، وبالتالي حتى على المستوى الاجتماعي وخصوصيات البلد. يعني اليوم ما في، يعني صندوق النقد بيقول لك بدي سعر صرف على سعر السوق يمكن، أو على صيرفة. آخر موقف على صيرفة سعر يعني عم نحكي 29,000. خليني بلش تبيع وتوحيده إلى آخره. هالكلمة أنت بدك تقول إنه بالنهاية هيدا بده يجي مثل ما أنتم كاتبين يا خيي، ما أنتم كاتبين يا حي، جايب لك إياها معي ومعلم لك إياها. تسعى الحكومة إلى توحيد هيدي موجز الخطة اللي بعتتها الحكومة. نعم. تسعى الحكومة إلى توحيد أسعار الصرف في أقرب وقت ممكن، ومن المستحسن أن يتم ذلك بالتزامن مع تنفيذ جميع الإصلاحات اللازمة، وذلك في سياق برنامج إصلاحي متكامل. طيب. ومن المفضل بدعم من صندوق النقد والمجتمع الدولي. فإذا ما فيك تعمل خطوات مجتزأة هيك عشوائية خارج الخطة. أوقات كتير بتكون إعلامية، أوقات كتير بتكون إذا بدك حتى إذا تنفذت بتكون كارثية. طيب بدي بلش من نقطة. البيان يلي صدر عن وزير المال
فيما يتعلق باعتماد سعر الصرف الرسمي للليرة ليسمح 15,000 في خطوة تهدف إلى وقف تدهور العملة. هذا قرار شو بتسميه؟ قرار ناقص، قرار غير مسؤول، ولا قرار أنزل ولبى وزير المال؟ أولا خليني أقول شغلي أنه هيدا مش قرار، بيان. هيدا بيان. طيب أقل رتبة. تاني شيء بهذا الموضوع عندي ملاحظتين بنيويتين. نعم. أولا هذا القرار حكي بتوحيد سعر صرف، صح؟ نعم. أو البيان مش هيك؟ نعم. أنه توحد بالموازنة، ونحن صار فينا نوحده على مستوى الضريبة، على مستوى سعر الصرف حتى. هيك كان جاي بالبيان ب 15,000. هو لا توحد بالموازنة. أوكي. لا توحد بالموازنة، لأن الموازنة ما فيها توحد سعر صرف. هي أنجأ راحت على إيراد الدولار الجمركي، وهودي المعطيات معي. وبالتالي وين النفقات؟ ما هي عندك رواتب وأجور بعدها على 1005. فإذا ما في توحيد سعر صرف ولا في توحيد بالموازنة. فإذا هذا اللي ورد بهالبيان في مغالطات كبيرة بهذا الموضوع. هلا إذا بدك تروح من الموضوع البنيوي للمضمون، بتقول اللي قلناه بالأول، اللي هو كيف بدك توحد، حتى لو فيما لو بدنا نشيل هالارتكاز اللي صار على اللي قاله البيان. كيف بدك توحد أستاذ إبراهيم بدون إجراءات، بدون خطة، بدون إصلاحات، بدون ما تعمل إعادة هيكلة للمصارف لتعرف شو باقي من أموال هالمودعين وشو مش باقي، والوضع المصرفي. فإذا وزير المال ما بيعرف شغله. هلا أنت بتوصف مثل ما بدك. أنا عم بسألك أنا بالنسبة لإلي عم بحكم على بيان، ما فيني أقول ما بيعرف شغله. شو هذا بيان صادر عن وزير المال ووزارة المال؟ هودي كل المراسلات يلي معي كلها مراسلات بيني وبين وزير المال. طيب. وقت كنا عم نعمل موازنة. بالتالي أنا بقدر بقول بكل ضمير مرتاح وبصراحة إنه في إرباك وفي تخبط كتير كبير بالحكومة من وقت ما بلشت تتعاطى، مش بس بالموازنة وبعدد من القوانين، وكأنه عاملة مثل الكاميون مع قلاب. عرفتوا؟ كاميون يعني القلاب معه قلاب، مش هيك؟ يلي بكب بقى بتحمل من عند الصندوق نقد، مثلا بيقول لها بدي سعر صرف على 20,000 بتحمله. بيقول لها بدي ضرايب لأنه ما بدي حمل، بدي إيرادات. أوكي، بتحمل. بموضوع الخطة بيقول لها ما فيش، يعني ما في مجال. 70 مليار دولار فجوة بمصرف لبنان، ما رح يكون في اتفاق إذا ما تعاطي مسؤول من قبل الدولة إلى آخره أو غيره. بالتالي في يا شطب، لأنه وردت الشطب، يا أما بتحمل. بتجي بتحمل هالكاميون، توصل مع القلاب، بتقلب لنا هن على المجلس النيابي، بتقلبون على، عرفتوا وين؟ بتبلش الصرخة. اوكي، فاذا عم بتقول يا الحكومة المجلس النيابي ما رح يصوت لك على القوانين. لا، أنا اللي عم بقوله نحن عملنا أحسن من هيك. نحن ضنينين بهالبلد. نحن يحن إن كان قانون الموازنة عدلنا، هلأ بنحكي عن إيجابياته وسلبياته. إن كان قانون السرية المصرفية أخذنا ب 80% من التعديلات، ورغم إنه بدهم بعد بصندوق النقد، وهلأ عم نتفاوض نحن وياهم تنقل لهم شو الإمكانيات المتاحة، وهلأ بنحكي بالتفصيل. إن كان بكتير من المسائل نحن مش عم نتعامل مع الحكومة أو مع صندوق النقد بطريقة إنه رفض. والله أنتوا بعتوا هيك، نحن بنبعت هيك. هيدا البليم جيم مش عمل مسؤول. يعني زت التهم، هذا ما بيكون إنسان مسؤول وإنسان كفؤ اللي بيعمل هيك. أنا بناشد الحكومة وناشدتها أكثر من مرة وطالبتها. هون عندك ما فيني طلبها، بناشدها بالمجلس، طلبتها وبقوة وبحسم. وهلأ بنحكي وقت الإجا رئيس الحكومة على المجلس النيابي على لجنة المال، وواردة بمذكرة الحكومة هون مجيئه شو حكي عن صندوق استرداد ودائع. نعم. وطلع بالآخر مرفوض من صندوق النقد إلى آخره. نحن هون بنقول يا شباب المفروض نتفاوض نحن وصندوق النقد على خلفية بعد 3 سنين نعمل اتفاق. للحكومة مفروض نتفاوض. قد بدنا نقعد 30 سنة؟ لا، مش لازم نقعد 30 سنة. طيب المصرف المركزي مرفوض نقعد 30 سنة. المصرف المركزي موافق على 15,000. في قاسم مشترك بين الحكومات المتعاقبة والحكومتين اللي تعاقبوا بموضوع خطة الإنقاذ أو خطة التعافي، هي هيركات المودعين. وقت كنا نقول إنه هيدا بيأذي المودعين، وإنه هيدا الموضوع وقت اللي عم تحكوا مش عم بتفاوضوا
لحمايه المودعين، او مش عم تقدروا تجيبوا شيء للمودعين. بالنهايه انتم وقت اللي بتضربوا الودائع شو عم تضربوا؟ نشوى بمقدمتك حكيت انه ما في بقى حدا راح يحط فرنك حتى بعد اعاده هيكله المصارف. الخوف والقلق الفعلي اللي انا عندي اياه واللي كتار عندهم اياه من اللي بيتحملوا مسؤوليه بهالبلد، انه نوصل لمحل تفقد الثقه بالكامل، وبالتالي كيف بدك تبني اقتصاد، كيف بدك تعمل نمو، كيف بدك ترجع تقوم، يعني يرجع يقوم لبنان ويتعافى لبنان. بس صندوق النقد قال لو مشيت خطه حسان دياب مثل ما رسمتها الازهر كنا ربحنا 99% من المودعين. كنت ربحت 99% من شو؟ ما هي فيها شطب للمليارات الدولارات ذاتها يلي معتبرينها خساره، اللي هي 70 مليار. ما هي النقطة يلي توزيع الخسائر يلي مختلفين عليها. 70 مليار دولار اللي هي داين على المصارف، ومفروض المصارف تدفعهم هلا وبكره وبعد 5 سنين او 10 سنين لازم تدفعهم، معتبرين لهم خسائر. وقت بتعتبرون خسائر معناتها شو؟ معناتها راحوا. النقطة المركزية انه ما نحمل الدولة ولا فرانك، والنقطة المركزية انه المودعين يروحوا بظهر او الودائع بلبنان يروحوا بظهر الخسارة يلي موجودة. هيدا عمل اللي ما بيسوى، واللي هو بضرنا، واللي هو إذا بدك بشكل قاسم مشترك بالتفاوض، واللي مفترض أنه يتغير. يعني إلى اليوم تقولوا له لصندوق النقد ما تؤخذنا عملية الشطب والخسائر الكبرى، بدنا نقول له لصندوق النقد ما بيمشي الحال فيها. بدنا نقول له لصندوق النقد التعاطي معنا كدولة اليوم منتهية الصلاحية، expired خالصة، والتعاطي معنا أنه ما عندنا دولة منتهية الصلاحية. ايه ما هي بالاخر نحن حكوماتنا وصلونا لهون وهلا بنحكي. طيب. بس انه اليوم التعاطي معنا بهالطريقه وضرب الاقتصاد اللبناني سينتج عن شو؟ سينتج عن ضرب الودائع كلها بلبنان، جعل الودائع بلبنان وكأنها هي غير موجوده وخساره. انا واصل هذا الامر بحاجه لتعديل. المحاولات اللي عم تعملها الحكومه خجوله. مش عم بقول مش عم تعمل، لأنه وقت طرح رئيس الحكومة عندنا نحن بالمجلس موضوع استرداد الودائع، مش هيك؟ ايه طرحوا بالمجلس النيابي، حكى عن خطة ال 57 في ضوء الملاحظات. هيدا عم بقرا من مذكرة الخطة. نعم. على هذه الاستراتيجية في جلسة لجنة المال والموازنة في مجلس النواب، عرض دولة رئيس مجلس الوزراء على اللجنة أفكارا في سياق تطوير بعض الخطوط العريضة التي وردت في مذكرة التفاهم مع صندوق النقد الدولي بخصوص تأهيل القطاع المصرفي. هذه الأفكار لم تكن قد نوقشت من قبل الحكومة مع الصندوق، وتهدف لتحسين وضع المودعين الذين تفوق ودائعهم 100,000 دولار، إضافة إلى تأسيس قطاع مصرفي سليم. شو بيقولوا بعد منا؟ بيقولوا انه استاذ ابراهيم ما في بيقولوا بعد منا بس كلمه في ظل العجوزات في الميزانيه العامه. ما عم بقول لك حقيقي، اوكي هو حقيقي. ما الناس تطلع بتنظر، هودي في بعض الناس بيطلعوا الاعلام بينظروا، نحن عم نعطيك حقيقي. في ظل العجوزات في الميزانيه العامه من المتوقع، شو بيقول الصندوق المحلي؟ فان اي ربط بين الموازنه العامه وخسائر القطاع المصرفي عبر الفائض الاول اللي كان حكى عنه رئيس الحكومه في الموازنه، حتى ولو على اساس محتمل، هو غير مقبول، لا من ناحية المبدأ إذ يقوض أعمدة برنامج الإصلاح ولن يخدم التعافي الاقتصادي، ولا من جانب صندوق النقد الدولي في الوقت الحاضر. طيب. وبيرجع بأكد تحت على هذا الموضوع بالنسبة لصندوق سداد الودائع. اللي بدي أقوله أنه نحن صحيح بوضع صعب جدا، بس نحن لازم يكون عندنا أهداف بدنا نصيبها وقت بدنا نعمل اتفاق. هذه الأهداف واحدة منها بإعادة هيكلة المصارف، بتحديد وتوزيع الخسائر. بدنا نحمي بقدر الإمكان الودائع اللبنانية، وبالتالي لنقدر نكسب ثقة بالمستقبل أو نسترد ثقة نحن خسرناها بهالمرحلة. طيب بدي أرجع للأساس. عم يقطع الوقت، بدي أحدد سؤالاتي. معك. طيب. دولار ال 15,000 دولار الجمركي، مع أنه العبارة مش منطقية ولا قانونية، ال 15,000 هل ستطبق غير على الثلاث نقاط اللي حكي عنها رئيس الحكومة؟ لحد هلا مش رح تطبق على شيء، لانه بعد ما صدر ولا هذه كلها بيانات بالاعلام. خلينا نحكي بالواقع. على حتى رئيس الحكومه حكي عن بيان، طلع قرار شيء؟ لا. اجتمعت الحكومه؟ لا. طلع تعميم حكي مصرف لبنان ومصرف لبنان او المجلس المركزي طلع تعميم شيء؟ نسفت لهم اياها الليله. مش عم بنسف لك، ما حدا رح في يطلع شيء بقى من بعد رئيس لجنه المال والموازنه. لا مش عم بقول لك لا ما رح يطلعوا. عم بقول لك انت سالت سؤال محدد،
نعم. انه كيف رح يتطبق. قلت لك بعد ما صدر. اوكي، اذا صدر انت بتعارض؟ انا قلت رايي انا مع هذا الموضوع ان يكون مثل ما اتفقنا بالمجلس النيابي. يعني هذا يتعلق بناء على طلب رئيس الحكومه بالدولار الجمركي اليوم. اي تعديل اخر له بده ياخذ بعين الاعتبار الوضع المجتمع اللبناني، بده ياخذ بعين الاعتبار الخطه مثل ما هن قايلين، مثل ما قريت لك اياها من شوي، بده ياخذ بعين الاعتبار اجراءات بدها تنعمل تتواكب هذه العمليه تدريجيا، وحتى رئيس الحكومه حكي مزبوط بهذا الموضوع تدريجيا. ولكن لا يجوز صلخ الناس، ولا يجوز انه نحل كل مشاكل الدوله وايراداتها وعجزها يلي هلا رح نحكي عنه بالموازنه بشو؟ بصلخ الناس، بضرايب ما بقى حدا قادر يدفعها. طيب الليله كمان النائب حسن فضل الله بيقول انه الحزب لم يقبل ولم تمر اي ضريبه تطال عموم الشعب اللبناني في الموازنه، رفع سعر الدولار الرسمي الى 15,000 ليره امر لن نقبل به، يعني حتى الارتفاع التدريجي بسعر الصرف غير مقبول. الارتفاع التدريجي بسعر الصرف بايرادات الموازنه وقت اللي عملنا الدولار الجمركي على اساس 15,000 بناء على طلب رئيس الحكومه، حسبنا له ايراداته مثل ما هو طلب، قدرنا له اياها انه على اساسه شو فرقت هنيك 1000 مليار ما بيعملوا 50 مليون دولار. اللي بدي اقول لك اياه انه تكبير الحجر على الناس وتكبير الحجر على المجتمع الدولي انه يا لطيف نحن عملنا، بالاخر ببين الحقيقه. الوقت هو حليف الحق والحقيقه وعدو الكذبه والكذب. احفظوها هاي يا استاذ ابراهيم، يعني ما في شيء ما بده يظهر بالاخر. كثير منيح. لذلك اليوم بعدنا نحن قادرين نحسن وضعنا. مجلس النيابي ملتزم بلجنه المال، هلا بقول لك شو صرنا عاملين لحد اليوم، ملتزمين بتفاهم مع صندوق النقد. هذا التفاهم بده ياخذ بعين الاعتبار الوضع اللبناني تدريجيا كيف بدنا نحوله الى وضع افضل، ومش لازم تكون السياسه المتبعه ماليا مثل ما كانت بالموازنه جايه على اساس 20,000. الموازنه بيعطين لها ايراداتها الضرائبيه وايراداتها الدولار الجمركي على اساس 20,000 وهن مش ياخذين قرار. طيب بس انت عم بتقول الاتفاق مع صندوق النقد لازم يكون على اسس، يعني اسس يقدر يتقبلها المجتمع اللبناني. امبارح عم بيقول صندوق النقد انه الاصلاحات المتفق عليها التقدم فيها بعده كتير بطيء، يعني عم بيلومكم كسلطات تنفيذيه وتشريعيه. خليني اقول انا مشان هيك جبت ملفي معي اذا بتسمح. طيب خلينا نقول انه نبلش من شو هن الاصلاحات بالاول. انا اصلا كلمه اصلاحات باللي مطلوب هن مسمينه بري كونديشنز. شو يعني بري كونديشنز؟ يعني شروط مسبقه. شروط مسبقه أوكي. لا نعمل اتفاق، يعني يا لبنان يا بتعمل هاو، انا عندي قبل ما افوت معك باتفاق بدك تعمل هالثلاث 4 شروط يلي انا طلبهم. نعم. بهالبري كونديشنز عندك مثلا تناخذ قانون الكابيتال كنترول. ماشي صح؟ ماشي. ما بقى بدي اطلع على الوراق، خلص يلا. ايه ليه؟ لانه عم تفوت الامور ببعضها. لا ما عم اقول لك يا حوي قانون الكابيتال كنترول. تفضل. هذا القانون نحن مقدمينه انا والزملاء آلاء عون، سمو ابي رميه وياسين جابر، مضي معنا بناء على الاتفاق اللي صار بيننا وبين الرئيس بري بوقتها. كان معارض الكابيتال كنترول، رحت انا التقيته ورجع راح الوزير باسيل التقاه. نعم. وصار في اتفاق. وهذا القانون ب 20/5/2020 من بعد ما الحكومه ليه بعده حسن دياب لحظه ليه بعده واقف بيجي عليه من بعد ما تقدمنا فيه معجل مكرر. يعني هيدا كان بسيط جدا، بحذر الحوالات للخارج. لقاء كم استثناء صغير بدون ما نفوت بكل التفاصيل الثانيه حتى ما تهرب كل هالاموال الى الخارج. طيب بيجينا هاو كلهم 8 صفحات من صندوق النقد. تيقلكم شو؟ تيقلنا لا نحن بدنا تعديلات مثل ما عم بيصير معنا بكل القوانين. بدنا نوحد سعر الصرف مثلا. نخيب الكابيتال كنترول، كيف بدي اوحد لك سعر الصرف انا؟ منيح. لحظه، عم بتقلي صندوق النقد ما بده اتفاق؟ لا ما عم بقول لك هيك، انت عم تقول هيك. انا عم بقول يعني انا عم بعطيك الوقايع تقول لك انه نحن مثلا هودي اشتغلنا عليهم بعد انفجار المرفأ. بتعرف هيدا كان نعم. بحزيران. الهيئة العامة ردته بحزيران، نحن قدمناه بأيار. ب4 آب الانفجار. طيب. انفجرت العاصمة، سكر المجلس 6-7 أشهر. منيح. رجعنا اجتمعنا وتداولنا واشتغلنا مع الكل تنقدر ناخد بهودي. طلع معنا قانون تاني قرينا وين؟ بلجنة المال والموازنة. ايمتى؟ ب7 حزيران 2021 وعملنا مؤتمر صحفي واعلنا عنه. نعم. بيرجع بيجينا من صندوق النقد تعديل
كمان انه لا هيدا في عليه كذا وكذا كذا. خليك معي لا لما تروح لكونكلوزيون انت كيف لا ليلي هيدا وحده من اثنين. خليني انا عم بعرضها للرأي عم تعملوه دون المستوى. اي مستوى؟ هيدا عم نحذر باستثناء الحالات المحدده بموجب هذا القانون تحذر التحويل الى خارج لبنان من الحسابات المصرفيه بجميع انواعها. ليش عم بيصير هيك؟ ليش عم بيصير هيك؟ روق بالك شوي. ليش عم بيصير هيك؟ هيدا القانون منيح بيرجعوا بيبعتوا لنا القانون يلي رفضته كل النائبات بلبنان وجمعيات المودعين، اللي بيحكي عن شو؟ اللي بيحكي عن انشاء لجنه، واللي بيحكي عن اعفاء من القضايا اللي هلا بحق المصارف من الدعاوى القضائيه طيب. يلي قائمه، بيحكي عن ربط كل الموضوع بلجنه مصغره، وبالتالي يسحب موضوع السحوبات الشهريه اللي كنا نحن عاملينه، يسحب موضوع الاستثناءات مثل ما كنا محددينها الى اخره. هيدا بترفضوا كيف؟ انتم شفتوا انتم اعلاميين رفضوا المجتمع اللبناني بأسره. طيب صح. طيب نحن وصلنا لمحل طلعنا القانون 3 مرات وب3 مرات ضل في نقاط. انا وقت اجتمعت بصندوق النقد ايجابيا قلت لهم يا جماعه انتم صحيح انه يمكن عندكم تقنيه، بعض التقنيات اللي بتعتبروا انه لازم تصير اليوم، نحن ما قادرين نعملها اليوم، يعني توحيد سعر الصرف ما فينا نعمله بقانون كابيتال كنترول، بدنا نعمل ضمن خطه. طيب خلينا نطلع هالقوانين واي تعديلات ضروريه بينشغل عليها وبتنعمل تدريجيا. شو كان الجواب؟ هيدا الى اليوم لم يحصل بعد اذا بدك خرق بهذا الموضوع، لكن لقينا حل انه تنبعث الخطه على الاقل على المجلس مثل ما عملت الحكومه، تندرس تنشاف على اي اساس نحن عم نرجع نجمد ودايع الناس، يعني ينعمل التعديلات اللازمه قبل ما نفوت بمواضيع مثل هاي. السريه المصرفيه يحو هيدا القانون بعرفه وقعتوا ورفضوا. مش وقعناه، قريناه. يعني اقريتوه كمان. صندوق النقد بوقتها شو بيقول صندوق النقد بوقتها على هيدا الموضوع. استاذ ابراهيم رح بقرا لك شو قال من دون ما تقول بدي اربح وقت. ما فيني خلصنا يا حوي. بيقول هيدا بانكينج سيكريسي، هيدا الاي ام اف. نعم. بيقول banking secrecy law amendments adopted on July 26 represent a substantial reform of banking secrecy regime in Lebanon. ترجم لي. يعني يعتبر اصلاح اساسي اكثر سبستانسيال. اوكي بس بعد بينقصوا. bringing it closer، قربوا من النظم الدوليه ومن الحوكمه السليمه. عنده 3 امور بعد عم يستوضح حولهم انه هودي ليش ما اخذنا فيهم. صحيح. بس قعدنا معه شرحنا له امبارح بهيدي الجلسه اللي عم نقول لك 3 ساعات، حلينا 2 منهم، بقي في وحده عم مقدمين فيها، فينا نقدم فيها اقتراح قانون بتنحل بعد فتره. شو هي؟ اللي هي انه مع عمليه تقنيه بدهم يعطوا الاداره الماليه بلبنان حق الدخول على الحسابات من دون شكوى، من دون شبهه، يعني مش ضروري يكون في جريمه. ماشي. وهيدي بتخلق مشكله بالبلد هون، بظل الاداره اللي بتعرف وضعها، اللي بظل الفساد الموجود وبالتالي رح فيكم تقروها. وبالتالي عم نعالج هذا الموضوع قانونيا. بس دخلنا على الخط عم نعالجه نحن وياهم. اللي بدي اقوله غير صحيح انه نحن مش انه القوانين بمعظمها يلي مطلوبه انعملت مره ومرتين. بعد في اعاده هيكله المصارف بس بعد ما اجى اذا انعملت مره ومرتين وبعد ما اقرت. يا حبيبي انا عم برد على خبريه انه اقرت ورجعت. لا دائما في عليه ملاحظات. انا هيدا الموضوع بحاجه ل ليش عم بقول التفاوض صعب معهم، وبالتالي المفروض يكون التفاوض على اسس علميه وقانونيه بتتعلق بالبلد. طيب. تشريعاتنا الماليه غير تشريعات زوريخ. يعني نحن تشريعنا المالي بلبنان يختلف عن تشريعات دول اخرى. خصوصيات مجتمعنا اليوم بالوضع اللي نحن فيه، مثلا بعطيك مثل حسي، الاداره الماليه بلبنان اليوم او الاداره ككل موجوده؟ مش 17 حزب و17 طائفه فايتين ومتحاصصين. طيب بس بهالطريقه عم بتقلي، عذرني بس بهالطريقه عم بتقلي انه التفاوض مع الام اف بده ياخذ له شي 20 سنه. لا بهالطريقه عم بقول لك انه في امور بالاخر ما في اتفاق بينعمل. اذا بدك تعمل اتفاق سلق بتروح على اتفاق ما فيك تنفذه. منيح. انا عم بقول في تاخير، الحكومه حملتها مسؤوليه، مش هاي الحكومه بس، هاي الحكومه واللي قبلها، لانه هذا التفاوض لازم يحصل كان بالشكل اللي نحن عم نعمله معهم من اول.
شفت لما قلت لك انه في تقصير من الحكومه ما عم يعرفوا يفاوضوا دافعت عنه. هيدا لا ما دافعت، قلت انه ايه صحيح ولكن مش معناتها الطريق مقطوع. كثير منيح. بالموازنه كيف بتقدر تلعن انفاسها لهي الموازنه وترجع تصدق عليها ترفع تصوت عليها؟ رح اقول لك كيف. اولا غلط التصوير للناس انه الموازنه بيتصدق عليها بالكامل مثل ما نحن عاملين بنظامنا، لازم يتعدل. الموازنه 121 بند. نعم. وفيها ايرادات ونفقات، فيها جزئين، فيها جزء بنيوي يلي بيتعلق بتوازن المالي المفترض يكون فيها، وفيها جزء تاني مواد قانون. مش هيك؟ نعم. طيب جينا نحن اشتغلنا على الموازنه كلها سوا. من ايجابيات الموازنه بالاول عم نحكي انه بتوقف الفوضى الماليه، يعني الموازنه وقت بتقرها صار عندك اعتمادات، صرت تعرف اي وزاره اي اداره شو سقفها من هلا لثلاث اربع اشهر. هيدي الفوضى الماليه اللي كانت قائمه من سنه 2005 لل 2017 بلا موازنه وصلتك ل 17 مليار دولار تجاوزات، و27 مليار دولار من الاموال الضايعه موجوده اليوم بديوان المحاسبه ما حدا عم بيقر فيها. اكبر تدقيق برلماني جنائي اذا بدك انعمل بكل الوزارات وبكل الادارات عملناه نحن بضغط على وزاره الماليه. طيب فاذا هاي بالبدايه تعمل هيدي الايجابيه. الشغله الثانيه اللي بتحققها الموازنه اذا قريتها هي انه بتحدد بعض بموادها القانونيه، بتحدد امور عديده. اول شيء بتتفادى الصرف على القاعده الاثني عشريه اللي بتعرفوها واللي وصلتنا للي هلا حكيت عنه. بتروح على تسهيلات مثلا بهاي الموازنه انعمل عده امور، مع اني انا هلا بقول لك ليش رافضها كانت تجي بقلب الموازنه، لانه هي بسموها فرسان موازنه. ولكن اليوم بهالظرف الاستثنائي في عندك 134 مليار راحوا للعيال الاسر الاكثر فقرا، هيدي اعتمدناها. نعم. اعتمدنا تعديلات وتسهيلات على ضرائب الدخل. قد ايه صار مدفوع منهم هول 134 مليار؟ هلا اعتمدناهم. هلا موازنه هلا. يعني هو بدهم يتوزعوا 3 اشهر؟ ايه طيب. هو 3 اشهر. نعم. تعديلات وتسهيلات على ضرائب الدخل، اعطاء فترات سماح للتصريح، يعني تسهيل للناس يلي عندهم مشاكل وما اكثرهم. طيب منح شركات ناشئه بالبلد تتشجع شركات، حسم ضريبه على ضريبه الدخل وعلى الارباح على 5 سنوات، شركات ستارت اب. هيدي بتحفز الشركات وبتجيب لك في امكانيه. منح شركات ومؤسسات صناعيه حوافز على ببعض المناطق المحدده لتشجيع الصناعه المحليه والاستثمارات وتنميه المناطق النائيه. اعفاء تعويضات للمستخدمين والعمال نتيجه صرفهم من الخدمه. اعفاء رواتب الموظفين والمستخدمين الذين اصيبوا باعاقه دائمه نتيجه انفجار بيروت الى اخره. طيب. السيارات على الكهرباء اللي هن الكتريك وابريد كمان اعفائهم من الضرائب والرسوم بنسبه 100% او 100 ب70%. جمرك كمان. يعني هيدي عم تشجع. هيدي موضوع للبيئه. اعفاء الطلاب بالخارج. طيب يلي عم يعملوا معاملات بالسفارات والى اخره، عم يدفعوا رسوم بالدولار والى اخره او بالعمله الاجنبيه، كمان اعفيناهم. سوينا الودايع جديده مع الودايع القديمه. قد ما نقينا عليكم خيب تكرم. طيب. خذ الكريديت. طيب. لانه نحن كان نقك معنا بالمجلس على طول كل يوم. بقى هيدي كمان حبيب القلب عملنا سوينا بيناتهم حتى ما يصير في دولار قديم ودولار جديد. بس خلص عم بيسيروا. رحنا على 3 أضعاف رواتب وأجور وجامعة لبنانية 500 مليار لحتى تقدر توقف على إجراءها، يعني مهددة بالإقفال. طيب. إلى آخره يعني ولشو فرمتها للموازنة؟ رح أقول لك لشو فرمتها. لأنه بدك أنا رئيس لجنة مال. إيه؟ وأنا أنا لازم راقب الموازنة ولازم يفهموا. ما كنت حاطط إيديك أنت وجورج عدوان تحت إيديه يعني تحته لوزير المال تساعدوه لقد ما كان يعني ضايع بالموازنة. ما حطيت إيدي تحت إيدين حدا. هيدي فيك تكون أكيد غيري حط، مش جورج عدوان، غيري حط إيديه تحت إيدين ولا معروف. ما ساعدتوه. أنا من جهتي كنت بالعكس، وروحوا جيبوا تسجيل وشوفوا أنتوا ناقلين لايف وغيركم ناقل لايف، شوفوا المواقف اللي اتاخدت إن كان بالعلن وإن كان بالسر. ليش فرمتها؟ فرمتها لأن فيها من أصل 147 مادة، في 12 مادة لهم علاقة بالموازنة والباقي فرسان. يعني هودي ما لازم يكون لهم علاقة بالموازنة أبدا. وليش دكمة بقلب الموازنة؟ أو إذا بدك 16، لأنه الفصل الأول هو 16 مادة منيح، هودي لهم علاقة بالموازنة. طيب. الباقي تعديل قوانين برامج،
تعديلات ضريبيه، نفقات يعني بتجي بتحط لي بالموازنه تعديل مثلا قانون الجامعه اللبنانيه، تعديل قانون السير، تعديل ما بعرف شو على 3. شو خصني ليش عم تقل الموازنه بقوانين تتمرقها على خلفيه الضغط يلي معمول هيدي زمطون. طيب قد ما المجلس نشط. لا مش قد ما المجلس نشط، المجلس عم يشتغل بمعنى انه عم ينبعت على القوانين اللي عم تنبعت عم تنحل. لا ما تنحط القصه هيك. وليش لانه في مصالح معينه إيه؟ بتحتم عليهم انه في امور ما بتمرق، اذا بدها تجي على المجلس بدها تاخذ وقت وبدها تنجاب الناس وبدها حتى بالموازنه بيستعجل عليه. اوكي طيب موازنه ما فيها رؤيه اقتصاديه، شو فيها؟ فيها تجميع. ليش ما فيها رؤيه؟ شو يعني رؤيه؟ رؤيه يعني انت ببلد بحاجه تنشط اقتصاد، نعم، يعني بحاجه لاستثمارات، بده يكون عندك هدف، يا بتعلي نفقاتك الاستثماريه مثل ما عم بيعملوا بغير بلدان تحفز نمو، يا بتعمل شيء. شو اجوا عملوا الشباب؟ صفر نفقات استثماريه، فتنا على تجميع ارقام ضرائب ورسوم وسعر صرف 20,000 لحتى هيك كانت لحتى نصغر العجز شوي، وبذات الوقت نفقات على 1005 ندفع للعالم على 1000. يعني نحن عم نعمل تركيبة حسابية ناقصة كل مقومات الموازنة بشكل إذا بدك محترم مرتب إلى آخره. قال عنا وزير المال بوقتها وقبلنا معه إنه خي هيدي موازنة طارئة، ما تعتبروها لا موازنة بالشكل الكامل ولا موازنة إصلاحية ولا شيء، موازنة طارئة. بس كمان رحنا على الخلل بشو؟ رحنا على الخلل بالإيرادات والنفقات. هيدا اللي بدي طلع عنا 47,000 مليار طارحينهم الشباب نفقات على أساس إنه هودي مجموع الموازنة بنفقاتها، وعندك إيرادات 39,000 مليار هودي أو 37,000 مليار هودي إيرادات. بعد ما أخذنا وعطينا نحن والوزارة بجلسات لجنة المال حتى أول شيء نبت سعر الصرف. طيب تبين انه مش قادرين يبتوا. هيدي كل المراسلات بتثبت هالشيء. وانتم احلتوها على الهيئه العامه، ما عندكم سعر. نحن ما قريناها، بس نزلت ساعتها ايراداتها وقت بدك تنزل من 20,000 لنقول ل 12 او 15 او ل 14 ومرق 5 اشهر 6 اشهر من المماحكات ومن النقاشات ومن يلي الحكومه ما حسمت امرها. بتتذكر بعت رئيس الحكومه مرسوم لرئيس الجمهوريه او قرار لحتى يوقعوا فخامه الرئيس، رد له اياه. نعم. بده يرفع كان السعر الصرف لل20، رفض الرئيس. طيب رجع وزير المال بده يعمل قرار بس طلب غطى من رئيس الحكومه، رفض رئيس الحكومه يغطيه بالشكل الكامل، ما عاد عمله. بظل هيدا التخبط كله الوقت عم يقطع. نعم. وصلنا لمحل صارت ايراداتك وتقدير الايرادات جينا تنعمله فعليا ما عاد يتجاوز ال 37,000 اللي 37 29,000 على اساس ال20 على اساس 12 14 بينزل على 24 25,000 مليار. صرنا من وين؟ من 39. بنرجع نروح على الايرادات على النفقات بتنزل كمان لل 37,000 مليار. قد ايه الفرق؟ قد ايه العجز؟ العجز كان 16,000 صار وصل 16,000 قبل الظهر. اوكي بجلسة قبل الظهر وصل هلا هيد بدك تبسط فيها. وصل بجلسة قبل الظهر ل 16,000. كان معنا نحن كذا مستند بيقول انه العجز 12 او 13. بيعة المسا بعد الظهر اجوا بعد الظهر الشباب مقطوع الماء عندكم. اجوا بعد الظهر جينا بعد الظهر. نديم وينك؟ جينا بعد الظهر طلعنا بقد ايه؟ 16,000 مليار لانه زادوا رواتب بناء على طلب رئيس الحكومه. كثير منيح. زادت الرواتب 3 أضعاف. ولكن القصه وين؟ اجينا ايرادات فجأة بالليل. من وين؟ من هيدا من وزارة الاتصالات 2000 كيف جابوها بين قبل الظهر وبعد الظهر؟ 2115. ليش عم تقول لي ليش انا نفست؟ عم تخبرني مسرحيه؟ لا طول بالك شوي. والله مسرحيه. طول بالك شوي. هيدي كلها منا مسرحيه، هيدا تخبط وارباك عم نعيشه ولازم يتعالج. 2115 مليار و3515 مليار يعني 6180 مليار. صبحنا عم نحكي مع رسم استهلاك 550 مليار. 6180 مليار هودي اجوا بجلسه الليل. اكيد بدي عارض سؤال. اكيد بدي اعترض. عجز هالموازنه قديش؟ 10,000 مليار. هلا بالارقام الدفتريه اللي حطوها واللي بدنا نراقبها من هلا لاخر السنه تنشوف اذا مزبوط هذا العجز هيك، وانا بشك 10,000 مليار. بتشك يعني بتعتقد انه بيكون اكثر بكتير؟ بدي اقول بدي اكثر بكتير. انا ماني بس اكثر، ماني جاي اعمل اثاره عندك. لا بغض النظر. انا بقول لك تقديري رح يكون العجز اكثر. ايه ما بعرف قد ايه رح يكون. كيف بتغطوه؟
مثل ما عم بيغطوه هلا، كيف عم بيغطوا ال 10000؟ عم بدهم نطبع ليرات، عم بيتدينوا من الدوله من اكيد من الخزينه، من وين عم بيغطوا؟ كثير منيح. تطبيع المصاري يعني نحن رايحين على تضخم. ولك طبيعي. شو بتكونوا عملتوا بهالموظفين؟ ما انت مش انت مش شو بتكون مش عم بحكي عني انا او عن غيري، عم بحكي الموازنه. شو بتكون عملت 3000 مليار يلي هن كلهم سوا على بعضهم تبع الموظفين. هودي مش هون رح يقيموا لك القيامه لحتى يمشوا لك دولتك ومؤسساتك ويضل عندك اداره بلبنان. بدك تعمل حسابك في جيش، في عسكر، في اساتذه، في اداره، في موظفين، في ناس عم بتموت، في ناس عم تنزل تشتغل. هودي ما فيك كمان انت تجي ما عم تعطيهم. كنت مساعده اصلا كنت عم تعطيهم مساعده اجتماعيه ب 2.2 زدت لهم اياهم لثلاثه بدون فاصله. هودي صبحوا حتى ما بيدخلوا باساس الراتب، يعني ما بيدخلوا ضمن تعويضهم. بقى ما نفوت بهي، مش هون المشكل انه انت بدك رؤيه اقتصاديه اجتماعيه، بدك تبني تقديراتك ان كان ايراداتك او نفقاتك على اسس صحيحه وسليمه. بدك تكون عندك توجه معين، مش تحكي شيء وتعمل شيء بس حتى ترضي ما بعرف مين. جيتوا بالموازنه استاذ ابراهيم عم بتقولوا نحن عم نقر بدنا نساعد الجامعه اللبنانيه، صندوق الجامعه اللبنانيه. لا مش كرمال هيك عم نقرر، لا برجع بقول لك ومن اجل كمان مساعده القطاع العام حتى يقدر يبلش. برجع بقول لك انا هيدا العذر اللي انعطى من الحكومه حتى زادوا 3000 مليار وغيره. انا ما عم بقول انه مش ضروري، قلت لك ضروري ودافعت عن هالموضوع، لكن انا بقول لك ليش قريت. انا قلت هي الخيار بتقريري يلي عدمتها فيه، قلت انه هي بين السيء والأسوأ بختار السيء. كثير منيح. بدك تأسس لموازنة 2023 صح؟ كثير منيح. جاي صندوق النقد عم بيقول لك الآن ثم الآن ثم الآن بدي موازنة بال 2023، بس إذا بتسمح لي أقراها. يتحدث عن ضرورة إعداد موازنة 2023 على أن تستند إلى افتراضات واقعية، يعني اتخاذ تدابير لزيادة الإيرادات بما في ذلك استخدام سعر صرف واقعي قريب من صيرفة على أن يصبح سعر السوق مع توحيد سعر الصرف. يعني عم بيقول لك أنا اليوم بموازنة 2023 بدي سعر صيرفة، شو بدك تعمل معه؟ أنا بدي أعمل معه اللي بيناسب مريضي. إذا أنا بدي أعتبر حالي حكيم منيح وفي عندي حدا عم بيطالبني إني عالج هالمريض بظرف تنقول شهر أو 24 ساعة أو أسبوع، أوكي. وهو بده علاج بيتعدى السنة أو بيتعدى ال6 شهور، مش رح أقتل المريض كرمال يمكن نصيحة أو تمني أو حتى شرط محطوط علي. بدي ضلني فاوض وبدي ضلني أسعى. أنا عصيرفة هلأ من هلأ لراس السنة إن شاء الله أكون قادر طلعها عصيرفة. هيدي بترتبط بشو؟ بترتبط إنك تطلع رواتبك عصيرفة، كمان ترتبط إنك تعمل إعادة هيكلة للتوظيف مثل ما هن طالبينه مثل ما نحن طلبنا فيه واشتغلنا له بسنة 2018 بلجنة المال. وطلعنا 32,000 وظيفة غير قانونية. عملناهم هول الإصلاحات نحن. بس مثلا هن شو بيحكوا عن التوظيف؟ هن بيحكوا عن التوظيف يا حوي هيدي الخطة، هيدا التوظيف لحو. شو بيقولوا على صعيد النفقات من الضروري ترشيد الإنفاق غير المنتج وغير الضروري على أن يترافق كذا، كما أن الحاجة ملحة. هيدا صندوق النقد لزيادة الرواتب في القطاع العام في المدى القصير، لتأمين استمرارية المرفق العام وتوفير الخدمات للمواطنين بعد أن أصبح الموظف عاجزا عن تحمل أعباء النقل، على أن يترافق هون أيضا مع تجميد التوظيف يلي نحن جمدناه. شو صار من بعد؟ على مدى السنوات القليلة المقبلة شو صار خالفوا. شو بعمل لك فيهم؟ بحمل كرباج وبالحقهم؟ لا، طلعت لك قانون بالمجلس النيابي نحن اشتغلناه بكل تواضع. سألوا حكومة، سألتها مرة مستقيلة قبل ما تستقيل سألناها مرة واثنين وثلاثة. بس نحن وحدنا فيني سقط حكومة. وهيدي مشكلة هون. إذا بدك تفوت على السياسة على حكومة الوفاق الوطني أنا ضدها، بتحمل كلمة مسؤوليتي. أسوأ نظام بلبنان بغيب المحاسبة هو تروح تعمل حكومة فيها الكل. شو يعني؟ يعني حكومة مجلسية كيف بده يحسبها المجلس؟ ما كله ممثل فيها، كل شغلنا بيروح دعان. بدي حكومة معارضة، بدي حكومة موالات أكترية وأقلية، تنجح ترجع، ما بتنجح بتفل على البيت. وإلا لبنان رح يضل هيك. بعتنا تقارير على ديوان المحاسبة شو صار فيها؟ 27 مليار دولار شو صار فيه؟ 10 سنين تدقيق بلجنة المال وبوزارة المالية. وين هو؟ نايم من 2019. بيضحكوا علينا بكم تقرير بيطلعون كل يومين وثلاثة.
تقرير التوظيف 32,000 وظيفة غير قانونية، وين هو؟ ما عم بيحكي فيهم صندوق النقد عمله، ولكن ما في متابعة، لا في قضاء مالي أو قضاء حتى عم بيحاسب، لأنه في تأثير من الطبقة السياسية ومن السلطة بحد ذاتها عم بتفوت عليهم واحد واحد وعم توقف هذا المسار، ولا في عمليا تنفيذ للقرارات اللي عم تصدر عنها. فإذا عم اقول لك انه مش ممكن هذه السلطه توقع اتفاق مع الIMF. فاذا تجميد التوظيف بتوقع خيي، بتوقع. انا قلت له اياها بصراحه، بتوقع وما بتنفذ. كيف يعني؟ ما مش عم تنفذ شيء. له خيي قلت لمين؟ قلت للIMF. قلت لهم المشكله بلبنان مش بالقوانين، هاي قناعتي، يمكن هيدي اختلف فيها انا وكثير ناس. انتبه، المشكل بلبنان مش باقرار قوانين يا حو. كذا قانون صرنا عاملين بلجنة المال والموازنة، طالع من عندي 10-12 قانون: إسراء غير مشروع، استعادة أموال منهوبة، رفع سرية مصرفية عن القطاع العام، حق الوصول للمعلومات، إنشاء الهيئة الوطنية لمكافحة الفساد، تدقيق الجنائي. شو تنفذ منهم؟ ولا شيء لحد هلا. فإذا المشكلة بلبنان شو يا ماريو؟ ما في محاسبة. المشكلة بلبنان مش ما في محاسبة، ما في احترام، ما في تنفيذ قوانين. راكد عليك بقول لك اعمل لي قوانين، خي عملت لك اياهم، وبعدين شفت ليش عم بسألك انه نحن ما رح نوقع اتفاق مع الIMF؟ نحن هون نفوت على السياسة. بلا بدنا نوقع اتفاق مع الIMF، لانه ما فينا ما نوقع اتفاق مع الIMF، بس بدنا نوقعه من ضمن خطة متكاملة. والاصلاح لازم يفهم المرجعية الدولة. انا 10 سنين قل له للIMF، يجي يجتمع فيي كرئيس لجنة مال، قل له ما بقى تدينوا، وقفوا قصة الاستدانة. عم بحكي من 2010، من وقت ما استلمت رئاسة لجنة المال. طيب. وقفوا الاستدانة لأنه البلد مش مندار صح، وفي هدر كتير كبير، موازنات مش مزبوطة، وحسابات مالية غير مدققة. شو كان يجاوبني؟ شو كان يجاوبك؟ كان يقول لي بي فلكسبل، لأنه هيدا بدها تضل الدولة تستمر، ومع الوقت أنت معك حق، بس مع الوقت بصير، مع الوقت انهار لبنان. يعني السياسة الدولية، هلا بدك تحكي إيه؟ السياسة الدولية اللي كانت بمرحلة المراحل عم تستوعب الواقع اللبناني، وعندها يمكن مصالح تقتضي إلى استيعابه وتمرق له باريز 1 وباريز 2 وباريز 3 واستدانة توصلنا ل 100 مليار دولار. اليوم بطلت موجودة هالمصلحة يمكن، وصار في توجه آخر لعملية إذا بدك ضبط أكبر وحصر أكثر وحصار أكبر واللي بدك إياه. أنت الIMF شفتهم والورلد بانك شفتهم صح؟ وقالوا لك إنه ما في مصاري إذا ما بيصير في قرار سياسي محدد. لا مش هيك قالوا لي. أنا ما شفت الIMF وبنك الدولي، أنا عم بحلل السياسة. أنا بعرف بالمصلحة الدولية وبعرف بالإدارة اليوم الدولية، يعني بمعنى الغرب بعرف شو سياسته تجاه لبنان، بعرف شو سياسته تجاه المنطقة. يعني أنت اللي عم تشوفوا الصراع القائم بين إيران وأمريكا والمحاولات يلي عم يعملوها ليعملوا اتفاق. طيب. هذا ما عنده انعكاس على الواقع اللبناني وغير اللبناني بالمنطقة مثلا؟ أنت مش شايف الخلاف السني الشيعي اللي هو بيترجم بين السعودية وإيران؟ ما عنده ما هيدا على امتداد منطقة الشرق الأوسط. فوتني على السياسة. لذلك أنا عم بقول لك هيدا تنطلع منه لتكة. طيب. فنقدر نرجع نحصر فينا نحن اللبنانية. إيه؟ نقدر نحن نحسن وضع بلدنا بالرغم من كل هودي السياسات والتجاذبات. اللي كيف؟ أنا رح أقول لك كيف. فينا على القليل نحترم قوانيننا، فينا على القليل إذا عملنا قانون نطبقه، فينا نقول إذا عملنا تدقيق جنائي نكفي فيه للآخر. أوكي. فينا إذا بعتنا على ديوان المحاسبة قرار أو تدقيق. مش على أساس بده يطلع تقرير ولا التدقيق الجنائي؟ عظيم، إن شاء الله بيطلع. عم بحكي بالمطلق، عم بقول لك إن شاء الله بيطلع من وراء التجربة. أوكي. متفائل ولا مش متفائل؟ ما بدي أعطي شعور، بدي أحكي وقائع. عندك عندك 3 شغلات، 3 علل أساسية بنظامك المالي الاقتصادي. أول علة قطاعك العام بده إعادة هيكلة. بدك تقلصه. إعادة هيكلة. طيب. أوكي. ومكننة للإدارة. وهيدي في مشاريع معروضة عليك صار إلها سنين من البنك الدولي عارضين عليك بهبات حتى تروح خيي مكنن إدارتك. واحدة منهم اشتغلنا عليها بالموازنة اللي نعفناها، اللي هي الطابع الإلكتروني، يلي مش ضروري بقى تروح تشتري طوابع وتروح تنزل على يعني. أوكي. بس طبعا تدريجيا ما بتنعمل دغري. فإذا واحدة منها هي إعادة هيكلة الدين. عم تدفع خدمة دين كنت لمبارح
توصل 7 8000 9000 مليار 4 5 مليار دولار بالسنه. بدك اياه عم مستدام يتراكم يعني. دينك، مش هيك؟ اوكي هيدي تاني مشكله عندك اياها بموازنتك وبماليتك العامه. نعم. وثالث مشكله عندك اياها الهدر بالاداره الماليه وبالسياسات الدعم والى اخره اللي مشوا فيها على مدى سنوات. طيب. واللي اليوم هيدي بطلت موجوده. طيب. فاذا نحن بنقدر اذا اخذنا قرار داخلي شلنا فيه السياسه والمحاصصه واستعمال الدوله والى اخره، خلص بقى نرجع نحط راسنا انه بدنا نعيد تكوين هالبلد بشكل مرتب، بدنا نعيد ننظم هالدوله مثل ما لازم. بنقدر ساعتها نتفاوض مع صندوق النقد. بتعرف شو قال لي مره احد المفوضين صندوق النقد؟ قال لي، وهذا الكلام مسجل بالمجلس النيابي ورسمي الكلام، قال لي نحن عم بناقشه بقول له ليش بدك تحتسب علي كل ديوني من هلا تعتبرها مستحقه لل 2040 او 31؟ ليش بدك تعتبرها او لل 40 41 كل السندات اللي علي؟ قال لي لانه ما في ثقه وما في عنا ضمانات انكم رح تدفعوا وما في عنا ضمانات انكم رح تعملوا اصلاحات. فاذا المشكل الاكبر يلي عم بيواجه لبنان اليوم مش ماليته ومش اذا كان عنده ما في ثقة عنده قدرة او ما عنده القدرة، لانه انا بقول لك حجم اقتصاده صغير وانا مش رجل اقتصاد بس انا من الخبرة عم بحكي. رجل انا بقول لك انه اقتصاده صغير وبيقدر اللبناني بقطاعه الخاص وبإصلاح قطاعه العام خلال سنوات قليلة يقدر يستعيد عافيته. بس هيدي بدها قرار، والشعب اللبناني عليه مسؤولية. خذ الانتخابات النيابية الأخيرة. انتخابات النيابية الأخيرة يلي رجعت بالآخر كتير بقليل، يعني رجعت التركيبة ذاتها، صح ولا لا؟ بشكل أو بآخر. طيب مع كل هالتعتير ومع كل هالفشل ومع كل إذا بدك سياسات مالية والنقدية والاقتصادية وحتى على المستوى القضائي وإدارة الدولة، طب إنه ما فيش عقاب؟ هلا بس قلت المستوى القضائي فيأتني على شغلة إنه كلنا شرب المارون، القصة خطيرة، رئيس مجلس القضاء الأعلى فاسد ورئيس مافيا. أنت رجل محامي، هذا الكلام مقبول؟ فسر رئيس الكتلة بمؤتمر الصحفي وقال إنه منا فساد، مش كل الفساد فساد مالي. طيب. عم بيحكي إنه في تقصير بالوظيفة، في مين منا ما بيعرف في تقصير بالوظيفة، مين منا ما بيعرف. مش عم نحكي، مش مستهدف شخصيا حدا، عم نحكي اليوم انت ببلد واقف فيه كل شيء اسمه تحقيق قضائي، كل شيء. الحق على مجلس الاعلى للقضاء ولا مش عند وزير المال؟ اذا بدك سلطة قضائية اليوم ما عندها ما عليها مسؤولية ابدا. انه ليش نحن بدنا نضلنا كمان انه ما في مسؤولية؟ انا مش مع التشهير ومش مع يمكن واحد يروح بالشخصي على حدا، وهذا الشيء توضح، ولكن أنا مع أنه تنحط النقاط على الحروف وأنه هذا الوضع يتغير. مش فينا نكفي هيك. عندي سؤال بعد بما يتعلق برئاسة الجمهورية. عملتوا أو عم بتحضروا عمليا لورقة بتطلع الأسبوع المقبل بما يتعلق بالمشروع الذي يجب أن يتبنى؟ لا رؤية. طيب. نعم، هي ورقة بده يتبني رئيس، تنكتب على ورقة يعني. طيب بده يتبني رئيس الجمهورية أي شخص مرشح تتوافقوا عليه؟ مش هيك، مش ضروري يتبني. نحن هيدي منطلق، بدل ما نروح حبينا نعمل شيء مختلف عن إذا بدك اللي عم ينعمل بلبنان اليوم من سنوات وسنوات، إنه رئيس الجمهورية شخص حبوب بنحبه كلنا، بيحكي معنا كلنا، بيدير الاجتماع بشكل مرتب، ما بيقاتل حدا. لا يا حبيبي، لا، رئيس الجمهورية رئيس الدولة. نعم. صلاحياته بالدستور بنعرفها، ويمكن مع رئيس عون صرنا نعرف انه عنده صلاحيات شو أكثر. بدكم من رؤيته بالموضوع السيادي، رؤيته بالموضوع المالي الاقتصادي والانهيار وكيف بيتعالج، رؤيته بالمسائل اللي لها علاقة بالتربية، رؤيته بكثير من المجالات. رئيس جمهورية منه شاهد ما شافش حاجة. طيب رئيس الجمهورية بالطائف أو بغير الطائف. نحن مش رح نقبل بعد اليوم انه يكون رئيس الجمهورية قاعد على طاولة ما حدا سألان عنه. رئيس جمهورية اللي نحن بدنا نتفق معه أو اللي نحن بدنا نرشحه أو اللي نحن بدنا ندعمه بده يكون عنده رؤية بتتناسب مع إذا بدك بكتير بقليل مع أفكارنا ومع طروحاتنا يلي بدنا نحطها أمام الرأي العام إن شاء الله بفترة قريبة. هيدا الرئيس يلي بده يستلم هيدي الرؤية، في رئيس اليوم أنتم بتأيدوه موجود ببعبدة اسمه ميشيل عون، هالرؤية عنده إياها صح؟ لا ما قدر يطبقها لأنه الظروف يلي مرقنا فيها بهال6 سنين مش عم برر. أنا في قسم منا
سعي له وقدر طبقه. يعني بقدر بقول لك مثلا بموضوع إعادة تكوين الدولة من خلال قانون انتخابي جديد غير قانون ال60، هذا القانون صار وعمل يمكن توازن أكبر، بالرغم من أنه فينا نعدل فيه بعد ويكون أفضل من ما هو اليوم. طيب. موازنات صدرت إلى آخره، لكن في أمور ما انعملت. ما بدي أقول أنه قدر أو ما قدر، ما انعملت لأنه كلنا بنعرف أنه صار في استهداف سياسي. هلأ كنا عم نحكي من شوي، فكوا عن إصلاح البلد، ضلينا نأخر بإصلاح لبنان، ضلينا نأخر بالإصلاح السياسي والمالي والاقتصادي، ونصرخ لنا 10-12 سنة بمجلس النواب لحتى نهار لبنان على الآخر ماليا واقتصاديا. هيدا الموضوع ليش عم نقول بدنا نتفق مع الآخرين؟ مع مين يعني؟ وقت اللي بتطرح أنت رؤية عم تطرحها على الكتل الباقية، وعم تطرحها مش من باب أنك أنت أميز منهم، عم تطرحها من باب إذا ما صار في توافق على هذه النقاط ما في رئيس. لا ليش ما بده يكون خير؟ مش وحدنا نحن مش فايتين تنعطل الرئيس برؤية. أنت بتشوف أنه نحن أقرب إلى الرئاسة ولا إلى الشغور؟ هلأ من هلأ ماني شايف من هلأ ل 31 إن شاء الله أكون غلطان، بس ماني شايف إنه في نضوج بعد. ولكن هون أنا بأيد صرخة البطرك. نعم. يلي بتقول إنه لا، المفروض السعي يكون يومي، حتى يعني كل ساعة بساعتها، وبمعزل عن حكومة إذا تشكلت أما لا، لأنه لازم تتشكل الحكومة، بس لازم يكون عندنا رئيس جمهورية. وليش ما بنقدر ننتخب؟ ليش عم بتعرقلوا ولا الحكومة إذا بدكم إياها تتشكل؟ بيروح الرئيس على برا بمطالب، بيرجع بمطالب جديدة. ليه بتعملوا فيها هيك؟ يا ماريو يا حبيبي، ما فينا ناخد كل شيء بينحكى بالإعلام كأنه هيدا يعني منزل. يعني ما في 6 وزراء؟ ما بدكم 6 وزراء؟ خلص نسيناها. هلا ليش مين عم يحكي هلا ب6 وزراء؟ شو الخلاف؟ وين الخلاف؟ حتى انهي ما في خلاف. هلا في عمليا يا في تسهيل لتأليف من قبل مين؟ من قبل الرئيس المكلف، ونحن طبعا كمان ملزمين بالتسهيل، ونحن مش عم نتعاطف في فخامة رئيس جمهورية هو دستوريا يلي عم يجتمع مع رئيس المكلف. أنا برأيي ما نفوت كتير بالتفاصيل، حكومة فيه، بس اللي مش قادر اتقبله كنائب وكمواطن لبناني، نعم، انه ما يكون في رئيس جمهورية. شكرا لك النائب ابراهيم كنعان، اهلا وسهلا. اهلا فيك.